ما هاي الاكلة اعتمديها خلص. بصلية اللحم كتير زاكية ولازم تجربوها. لحم دايب دوب وبصل مكرمل وسهلة وسريعة. Save للفيديو عشان تعملوها. بتجيبوا كل البصل اللي عندكم في البيت، كل كيلو لحمة بده تقريبا كيلو بصل. البصل صار جاهز، انا بحب اضيف معه كمان فلفل حار للي بحب. هلا بدنا نجيب طنجرة الضغط، بدنا نضيف عليها الاشياء اللي قطعها حمزة، بصل والفلفل. بسم الله الرحمن الرحيم. بننزلهم على الطنجرة. هلا بننزل عليهم ملح وفلفل اسود. بسم الله. وست حبات هيك وشوية ورق غار. طبعا في ناس بيحبوا يحطوا عليها بهارات، بس احنا بنحب بس ملح وفلفل اسود. هلا الطنجرة بنقلبهم سوا مع بعض بهذا الشكل. طبعا هاي الاكلة بدها لحمة مدهنة، في ناس بضيفوا اللحمة على البصل على طول، بس احنا بنحب نشوحها شوي ونعطيها لون. وبس تاخذ لون بهذا الشكل بنضيفها مع باقي المكونات وبنسكر عليهم. هلا صارت جاهزة، بنحطها على الغاز على نار عالية لحد ما تصفر، من بعدها بنوطي الغاز لمدة نص ساعة، هيك بتكون صارت جاهزة. حلو. شوف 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 اللحمة كيف دايبة، شوف. معه كثير زاكية وكثير سهلة، يعني ما اخذتش ولا إشي صراحة.